عمرها ريحت ما داك التليفون. كي راكي؟ Ça va؟ لاباس غاي؟ كي ça va؟ لاباس غاي؟ الحمد لله اختي، الحمد لله، كبر ما شاء الله. جيتي؟ Ça va، كي غاي اختي؟ غاي الحمد لله، الحمد لله. Ça va؟ لا ça va. ما شاء الله، الله يوفقها. امين امين، ربي يحفظك اختي. Ça va؟ Ça va، الحمد لله، مرحبا بك اختي. صحة صحة، بسلامة. سلام، مرحبا بكم معنا اليوم في live جديد في محلكم، محل جابر ماركت. كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. نقول لكم اسقاس يا اسقاس امقاس، صحة نايركم، كل عام وانتم بخير. مرحبا بكم عندنا، راكم تشوفوا لي اجواء يناير راهي شاعله ما شاء الله. مرحبا، رانا حالين. بالنسبة للناس اللي تقولنا راكم حالين اليوم في يناير، رانا حالين. مرحبا بكم، مرحبا بكم كاع عندنا. قبل ما نبدا نذكركم برك، بالنسبة للناس اللي ما تعرفناش l'adresse وين راكم متواجدين، في كناصلي، طريق الكازنوس، ولاية وهران. مرحبا. مواقيت العام: نحلوا الصباح من 8 تاع الصباح حتى 9 تاع الليل، ونحلوا نهار الجمعة من 8 ونص 12 ونص، عاد من 2 ونص حتى 9 تاع الليل. مرحبا بكم كاع معانا. قولوا لي كاش ناير، كاش مكسرات، كاش كفكو، كاش مخلط، كاش pistache، كاش منا راكم دايرين فيها، كاش قفة تاع يناير، كاش غربال اللي شرا علينا الغربال، لا لا بيادرة، شو راكم دايرين الحطات؟ سلام حبيبتي، كي راكي غاية؟ الحمد لله، انت كي راكي حبيبتي غاية؟ لاباس. دوك نحط لكم بعد publication اللي داروا حطات تاع يناير، شنو علينا صوالح يناير. حطوا لنا في les commentaires، نشوفوا الحطات اللي راكم دايرينهم، نشوفوا صوالح الشاب اللي راكم دايرينهم. اما راه كاع بارطاجوا لنا. سلام، كي راكي انايس غاية؟ لاباس الحمد لله. هذا الله يفتح عليك بنتي، وريني الطواجن هادوك الكحلين بالبلاعه تاعهم، يرحم لك والديك. واه نوري لك شي كاع مشكل، هاكي على هادو، صبري تشوفي، صبري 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 صبري. وريني ال série اللي عندكم تاع الشمس. شوفي ام حفصة، دخلتنا واحد، دخلونا واحد الصوالح في la série تاع الشمس، مازال ما حطيناهمش، بالك من الغدوه ولا مغد ولا ما على باليش. المهم هاد الايامات ان شاء الله، هاد les 2 jours هادو غادي نحطوهم. دخلوا صوالح هبال تاع الشمس، غير ما تقلقيش، صبري تشوفي دوك نوري لكم. صاغي حطوهم نوري لكم. اللي قالت لي على الطاجين، ها شوفي، كاين هاك كيما هذا دار 121، واه فوتي، واه هذا دار 121 500. كاين هذا هنايا، شوفي اللي يجي به بالبلاع تاعه، هذا دار 142، 142. كاين كيما هكا اللي جو صغار، هادو هنا تاع 53 53000، صح. وكاين تاع 108 108000، على حسب الحجم تاعهم، وراكم عارفين صغير كبير متوسط. Bon normalement كاين هادو هما طواجين ال noir اللي راكي عليهم، normalement هادو هما صاي. سلام، ورينا القصعه الله يفرحك. واه نوريكم القصعه، ماشي كاع مشكل، اللي ما نقلشكم الحاجة اللي تبغوها نوريها لكم. ها هي هذه القصعه، شوفوا قصعه تاع الفيتنام كيما على بالكم، كاين اللي تجي بالبلح، كاين اللي ما تجيش بالبلح. كيما هذه par exemple، هذه دارت 333، هذه ثاني منا 333، وهادو اللي منا هادو كاع يجوا بالبلح تاعهم. هذه ما تجيش وحدها، تجي هذه مع هذه كيما هكا، صح. هذه مع هذه دارت 800، صح. هذه ثاني بها بالبلح تاعها كيما هكا تجي، هذه مع هذه دارت 800 الف صاي. وهذه الكبيرة هذه دارت 928 mille، 800 928 صاي. هذا هنا بالنسبة للقصعه. اسكاس مكاس، الله يسلمك، صحيتي عزوز، شكرا. طاجين اللي نطيبوا بهم وقادر نديرهم soupière، واه هذوك الكسون اللي لكم فيهم، واه تقدري ديريه soupière كيما تقدري طيبي فيه، نحط فوق الغاز كيما تساعدك كيما تبغي، للزوج deux en un. هذوك الطواجين قهويين شحال الله يحفظك؟ كي دايرين طواجين قهويين قهويين قهويين. دوك نعاود نرجع جهة الطاجين ونقول لك، صعب شي مشكل، دوك نعاود نرجع ونقول لكم. السلام عليكم. وعليكم السلام شيماء، مرحبا بك معنا، مرحبا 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 بك. شوفوا لي هنايا دخلنا هذا ال porte essuie-tout تاع البومبو، هذا على بالي بلي بزاف منكم اللي يحوسوا عليه، راه disponible. شحال راه يدير؟ 57500، 57 ونص، 57 ونص. هنايا شوفوا لي هنايا صوالح يناير اللي مازال ما لحقوش، اللي مازال ما شراوش، parce que كاين اللي بزاف. هي normalement البارح واليوم، كاين اللي نيرو اليوم، كاين اللي نيرو البارح. وكاين اللي ما باليش انا بالك تكون يقالوا حتى لل week-end par exemple، parce que بزاف اللي مثلا العائلة كاع النهار بالك يكونوا خدامين لاهين، بالك les parents ما راهمش قاعدين، بالك منا كاين اللي بالك الخلصة يقالوا حتى الخلصه، بالك منا ما على باليش. المهم كل وحدين وكيفاش، كل وحدين والظروف تاعهم. كاين اللي بزاف ما نيروش البارح ولا ماشي اليوم، يقالوا زعما par حتى ال week-end ولا. المهم اللي مازال ما شراوش صوالح يناير، مازال رانا حاطين لكم الغربال هنا كيما راكم تشوفوا الصغير هذا تاع 40 mille، ديروا فيه المخلط، ديروا فيه منا، ديروا فيه شحال من حاجه. Bon déjà اصلا ديك النهار قلت لكم باللي عنده زعما استعمالات بزاف. شوفوا تقدروا ديروا فيه المخلط، المكسرات، تقدروا ديروه للتمر، تقدروا. شوفوا واحد l'idée عطاتها لي وحده، كتبتها لي في commentaire عجبتني، اللي عندها بنتها صغيره، قالت لي شغل انا بنتي الصغيرة حمامها الاول داتها لبست لها زعما la robe kabyle وكاع، دارت لها في الغربال هكا صوالحها تاع الحمام وداتها زعما باش تصورها وكاع في تحميمتها الاولى كاع. والله لا عجبتني. Par exemple اللي مثلا نهار الناير كيما هكا اليوم ولا البارح ولا المهم مازال، ايا زعما راكي معروضة وكي رايحه، ايا تبغي تدي هكا عفسه معاك، par exemple تبغي تدي les fruits، par exemple تبغي تدي كاطو، تبغي تدي مكسرات، مخلط، شد ديريهم هكا في الغربال وترفديهم تروحي تديهم زعما هذيك الدار اللي كي رايحة لها عند عجوزتك. مثلا كي رايحة عند عجوزتك ولا كي رايحة باش انا عارضينك عند صاحبتك حاجة ولا هكا، ايا ترفدي ديريها في الغربال وتروحي هكا، زعما تجي حاجة شابه و même حاجة originale وكاع راكم فاهمين، même تجي مع ال thème تاع يناير. المهم من بعد تقدري ديري فيه بزاف، تقدري ديري فيه les fruits، ديري، المهم راكم عارفين. المهم هادو هنا داروا 40 mille، داروا 40,000، صح. هادو داروا هنا 40,000. وكاين الكبار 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 الكبار، شحال داروا الكبار؟ داروا 57 mille، 57,000، صحيح، داروا 57 هنا كيما راكم تشوفوا هنايا، صح. هذا هنا بالنسبة للغربال. نزيدو نكملو ثاني، كاين les serviettes يناير تاع يناير. هادو هنايا سرابيت، هادو هنا شحال داروا؟ داروا 40 ونص، ستة ستة، دارت 40 ونص، 40,000 ونص ستة، صح. هكا تحطوهم مع صوالحكم وكاع يجوا شابين. زيد شرح باقي لنا في الصوالح تاع يناير، الغربال الكبير للصغير. شهتاني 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 شهتاني. Normalement هنا كاين هادو les assiettes تاني، صبروا تشوفوا هادو les assiettes تاني berbères، هادو تاني جو شابين تاع يناير، الشرشم منا حاجة راكم عارفين. كاين كيما هادو داروا 31 mille، 31 mille، 31,000، 31 ونص. هكا شوفوا في الحطه يجوا شابين. عندكم كيما هكا porte-gâteau تاني، هيا دي هنا شوفوا شحال شابه، دارت 184. كيما هاد les assiettes هنا، هادو داروا 44 500، 44 ونص. عندكم même la soupière تاعهم، même la soupière تبغوا تشروها تقدوا، هيا دي زعما تقدي تديري service كيما نتيا تبغي، يجوا شابين. هكا ديري حطه، تزوقي بالغربال، تزوقي منا. راهم شارين كاين صوالح كملونا الله غالب، كاين شي صوالح déjà كملوا كيما السلل، كيما هذوك القفات، السحفات تاع الصغار وكاع، هادو كملوا. المهم اللي راهم شارين هكا يزيدوا يحطوهم هكا يجوا شابين في الحطه تاع يناير تاعهم. كاين هادو les assiettes تاني، شوفوا هكا يجوا شابين تاع تقنطه، تاع كاطو، تاع منا، 9500، 9000 ونص. هادو 20 mille، 20,000. هادو 9000 ونص. هادو 9500، 9500. هادو منا 20 mille، صح. هادو هنا راهم يديروا 20 mille. ها هادي هنايا اللي صوالح الناري يبغوا الفخار، راكم عارفين، عندكم الغرفيات، الطاجين، القدرة هنايا كلشي راه متوفر. Les ramequins هادوك تاع الفخار هنا كلشي راه متوفر. هادو 18 mille، هادو 7005، هادو 126 mille، هادو 78. كيما هاد القدرة هنا دارت 78، كيما هاد القدرة هنا دارت 106 mille، 106,000. كيما هادي الطاجين تاع المطلوع وكاع دار 55، 55 ونص. زعما عندكم تشكيله شابه. كاين هكا تاني هادو les ramequins هنا، هادو 8500، 8000 ونص. ها هما هادي هنا راهم متوفرين كاع هنا كيما راكم تشوفوا معانا، صح. نزيدو نكملو. هلا وري لي القصعه تاع الفيتنام، صح. القصعه تاع الفيتنام هايدي، غير دروك شي وريتها لكم، صبرت نعاود نوري لك. شوفوا قلت لكم هاي هادي، صبرت، القصعه تاع اللوح دوك نقول لكم، دوك نعاود نوريها لكم، صبروا غير دروك شي وريتها. هاي هادي، شوفوا القصعه تاع اللوح، قلت لكم كاين كيما هكا هذه اللي ما فيهاش البلع. كيما هذه par exemple دارت 333، هذه ثاني 333 mille، هي هذه هنا. واللي يجوا بالبلاع كيما هكا par exemple، ولا هذه الكبيرة ولا الصغيره، كيما هادو اللي يجي بالبلاح، كيما هذه بها ببلاحه 800 وهذه 928. شو ولا تجيبيها بها بلاحه، هذه ثاني بها بلاحه 800 mille، هكا بها بالبلاع. وقلت لكم الخطرة اللي فاتت بلي حتى البلاع تقدري ديريها قصعه واحدة اخرى، شغل deux en un، تقلعي له برك هذه هنايا، بسم الله، تقلعي هذه برك طير، خرج وريت لكم ديك النهار، وتحطي على اساس قصعه واحدة اخرى، هذا ديريه قصعه وهذا ديريه قصعه. راكم شايفين هما هذه هنا. هذا بالنسبة للقصعه تاع الفيتنام، صحيح. ها هي ديك هنا. يا هلا بنتي، خفي وريني واش نوريك حبيبتي، قولي لي واش نوري لك، قولي لي. البلاع simple تاع القصعه باقي، البلاع simple، البلاع ما ينباعش وحده حبيبتي، ينباع بال اي ولا كي باغي ال deuxième modèle في البلاع ماشي هكا. البلاع تاع في البلاع راه باقي كيما هكا، خاطر كان كاين عندنا زوج تاع les modèles تاع البلاع، كاين اللي تجيب بلاع كيما هكا وكاين واحد اخر. المهم هذا هو الموديل اللي راه باقي تاع البلاع، صح، اللي تجيبيها بالبلاع. صاي هذه هي ديك هنا، هذه هنا اللي راهي متوفره. عندكم توصيل حبيبتي؟ ما كاش التوصيل. هل ولا قولي لي بنتي راهم باقيين القرعة بالكيسان تاع البرومو كي دايرين؟ فكريني تشوفي كي دايرين، تلمر عندنا كل يوم حاجة جديده، والله ما راني نعقل. قولي لي تشوفي كي دايرة هذه القصعه، قولي لي. اي les bougies ثاني تاع يناير اللي بغوا تاع ديكور وكاع ثاني، ها هما هادي، شوفوا راه كاين les modèles، شوفوا شوفوا شحال شابين يا درا. كيما هادي par exemple 47000، 47000 هادو، كيما هادو 80 ونص، كيما هادو 60005. كاين هادي، شوفوا هادي دارت كبيرة هادي، بصح هادي دارت 135. شوفوا هادي تقدي شغل كيما راها تاع الناير، تقدي هذا تقلعيه وترديها simple، زعما اذا فات الناير ولا حاجة باش تخليها هكا décorer بيها ولا، فهمتوني؟ ها هما هاديك هنا، هادو تاع الناير. هذا بالنسبة les bougies. Bon، les assiettes هما اللي وريتهم لكم تاع 9005 وكاع، كاين تاع 42005، كاين تاع 52 كاع. هادو هنايا اللي باغي دير حطه بال doré، باغي دير كاع حطه doré هكا شابه، تجي شابه. الله الله. نزيدو نكملو، نزيدو نكملو. اروح نروح لكم les services الجديد تاع ابو سيدكم. ارواح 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 نوريكم ال service الجديد يا درا، ما شاء الله. شوفوا شعال الشباب، ما شاء الله. واه قولي لي. هذا غير وحده بهذا le؟ لا، هذا هو السومه تاعه، هذا هذاك صح، هذاك صح، c'est bon. لا معليش، صح. شوفوا لي هنايا ال service الجديد تاع ابو سيدكم، شوفوا ما شاء الله، جايب ال céramique، qualité شابه، الموديل شباب، ال dessin، les couleurs، كل شيء ما شاء الله. شوفوا يهبل، موديل ماشي داير، موديل جديد، حاجة شابه، حاجة كيف شنو نزيد نقول لكم فوق هذا الشيء تاع المعجب. الله، بسم الله، يا حي مسكينه طاحت، يا حي مسكينه مسكينه، واحد المراة تعرفوا زلجت طاحت مسكينه. مسكينه تعرفوا مسكينه واحد المراة زلجت، كانت شغل الاخرى هكا ما شافتهاش، هي زلجت مسكينه. المهم سلامات سلامات، معليش هاد الصوالح يسروا. نزيد نكمل لكم، كنا هنا مع هذا ال service تاع ابو سيدكم. شوفوا هذا حطه، شوفي تحطيه لضيافك رمضان par exemple، ولا انت عروسه راكي تجهزي، ولا اللي تبغي دير cadeau. شوفوا شوفوا، هذه سموها غاي هذه. شوفوا اللي تبغي par exemple دير cadeau، عندها عرس par exemple، وحده سكنت جديد ولا حاجه، ولا راهي باغية دير زعما وحدين، زعما كيما نقول لك ديرهم حاجة هميه، فهمتوني؟ حاجة هميه. شوفوا هذا اجمل cadeau يقدر يندار. علاش؟ Bon، شفنا الداخل هنايا déjà، هنايا شفتوا لو برا la boîte، شوفوا la boîte كي دايرة. Déjà هذا غير كي تديه كيما هكا ديريه cadeau، غادي هذيك مولات ال cadeau تحله، تشوف la boîte من برا، تشوف من النقش، تعرف بلي كي درتي لها حاجة زعما بالطبع، حاجة بالشان، راكم فاهمين. شوفوا la boîte تاعها كي دايرة، خاطر شوفوا la boîte من برا من الداخل، شو نزيد نشكر لكم فيه اكثر من هكا؟ شوفوا هذا هنا اللي يجيب 24 pièces يدير 715 الف، صاي حاجة حصرية جديدة ما كانش، مازال ما تحطتش. حنايا هنايا راه كاينه في جابر. شوفوا هذا دار 715. كاين service complet بالبريق، انا البريق تاعي حبيته. شوفوا البريق عجبني، البريق عجبني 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 عجبني. شوفوا البريق كي داير تاع بنترست يا درا. شوفوا تحسوا جي هكا الشغل style تاع بكري، شتو تعرفوا هذوك les services تاع بكري هكا، جي ما بين هكا حاجة vintage، حاجة moderne، حاجة منا le style تاع. شوفوا هنا ما شاء الله، شوفوا هنا يجي بالبريق، les tasses كيما هكا، يجي فيه السكريه، يجي فيه تاع الحليب، يجي هكا كامل مكمول. زعما كي ديري حطه كاع كاملة مكموله شابه تاع كي تحطيها عند الضياف تجي تحمر العين ما شاء الله. ردوا غير صوالح لبلاصتهم، راكم عارفين باش ما نهرسوش. ها هي دي هنايا، راكم عارفين هذه حاجة نحافظوا عليها، منا نجبدوها نعاودوا نردوها. برك غير حاجة بغيت ندير توعيه بسيطة على التهرس اللي راه يصرى. ماشي كاع على كل حال، ماشي كاع، ماشي الاغلبيه، فئة قليله من الناس. كاين اللي مثلا يجيو surtout اللي يجوا مع ولادهم. شوفوا اللي يجوا مع ولادهم، bon كاين اللي ما شاء الله ملي تجي داخله وهي ولدها ولا بنتها مقاودتها في يدها ما تطلقش. بصح كاينين ولا شي وحدين الله يهديهم، الله يهدينا ويهديهم على كل حال. والله دوك انا نعرف ولدي كيفاش داير، نعرف ولدي بلي جاي يجري يرفد، surtout الصغار ما يعرفوش، يجري يرفد يحط منا. هي اللي تشوف فيه، راه تشوف فيه بال chariot راه يجري، تشوف مخلياسه، هاي مخلياسه. دروك حنا نحشمو كيما قال لك، على بالكم بلي حنا ما نخلصوش على ال client كي يهرس حاجه. بصح هذه الحاجة من نعرف انايا ما يخلصوش عليا، انا ثاني ندير اعتبار لهذه الحاجه، تما شان ندير ولدي ولا حاجة ولا ناخذ حذري ال maximum. والله خاصه شوفوا ال problème ليس انا beaucoup plus مع اللي عندهم ولادهم صغار، parce que تجيب ولدها تخليه يجري، يروح يجري في ال magasin، يبدا يدور في ال chariot، يرفد يحط يرفد، حتى تسمعوا هذيك العفسة طاح هكا حاجة طاحت، ما تلقي même pas ما تقولي لها. و le problème والله صارت عفسه ديك النهار قدامي، غير باش نقول لكم، ولا عفسه صارت قدامي. هذه وحده بنتها ولا ولدها ما عقلش، شغل هرس عفسه، هرس، عاودت رجعت عندنا موراها وقيله واحد الاموا ولا عفسه، رجعت هي ولادها. انا شوف في ولدها شغل راه يرفد ويحط، هي قالت نقول هذه مش اللي ديك النهار شغل déjà تهرسوا. يعني شوفي اي حتى هي هكاك شغل قالت لها مشي ديك النهار هرست، هي حط حط، اي شغل دخل اي ما داك شغل ما ديهاش فيها، خليته normal. اي والله زعما هاد الفئة من الناس، والله ما نكذب عليكم، رانا اصلا معاهم problème. ما تلقيش ديري لها، تهضري معاها تزحفي تزعف، تقول منا تسكسي، نولو في الخساره. والله زعما كون جيتو في بلاصتنا قولوا لي ديروا. المهم ما نشكي لكمش بزاف، ماذا بينا نكملوا في المفيد، نكملوا في السلعة الشابه. نكملوا هنايا، كنا مع هاد ال service هنا اللي قلت لكم نجيبه بالبريق وكاع كلشي هنايا. هذا 27 pièces، شحال دار؟ دار 1 مليون 34 mille، مليون 34 في حاجة ما دايرش. نروحوا لثالث حاجه، اجمل حاجه، الحاجة الشابة كاع فيهم، اللي هي service à table. شوفوا لي، bon، شوفوا la boîte تاع كي دايركم، شوفوا la boîte كي دايرة. ها la boîte حاجة ما شاء الله. روحوا للدخلاني، يا درا يا درا les assiettes. نبدو بسم الله. شوفوا عندكم ستة من هاد ال assiettes، هذه ال assiette plate هاني عندكم ستة، شوفوا شحال شابة. وعندكم ستة من ال assiettes creuses، هذه ال dessin تاعها جاي من الداخل، هذه جاي من برا. شوفوا هذه ستة. وعندكم ستة من الغرفيات، شوفوا الغرفية كي دايرة، شوفوا. وعندكم هنا assiette ovale كبيرة وحدة، هاي دي هنا، وزوج صغار. هذه par exemple هذه ديريها للبوراك، فلفله، حاجة من المهم حسبتي كيما par exemple في رمضان تجي شابه les salés. هذه كاين زوج كيما هكا، جوج شابين les salés هادو في رمضان. انا زعما هادو بانوا لي تاع les salés، جوج شابين. وعندنا هنا ال saladier، ها هو هذيك هنايا. شوفوا زعما service شباب، حاجة شابه، حاجة جديده. surtout اكدوا لي على حاجة جديده، surtout لي par exemple كانوا يقولوا لي هاله ملينا من ال doré. انا والله وحده من الناس صراحة ما نبغيش بزاف ال doré. تسمى حاجة اللي كتقول لي هلا مليت من ال doré، هلا راني باغية حاجة جديده، هلا راني باغية حاجة ماشي دايره، راني باغية حاجة منا، حاجة classe، حاجة هميه. هذا يجمع كاع الصوالح في service. le prix تاعه شحال دار؟ يجي فيه 22 pièces، دار 1 مليون 800، مليون و800. ها هو هنا قلت لكم حاجة جديدة حصرية مازال ما تشوفوها، راه هنا متوفر عندنا حصريا هنا في جابر ماركت كيما راكم تشوفوا. هذا هنا بالنسبة لل service جديد تاع ابو سيدكم اللي كانوا يقولوا لي عطينا السومات، عطوني منا عطوني منا، هذه نعطيكم كاع les prix تاعهم. نزيدو نكملوا، نزيدو نكملو، نزيدو نكملو، نزيدو نكملو. وين نروحو؟ كيما قلت لكم هنا كنا نشوفوا في صوالح تاع يناير، راكم تشوفوا راه كاين كلشي، الغربال، الفخار هنا. ارواحوا تشوفوا، نزيدو نزدمو هنا شويه. شوفوا لي الحالة ما شاء الله، اليوم يناير عندنا داير حاله هنا في جبر ماركت. شوفوا مرحبا بكم كاع اللي مازال ما جات، اللي مازال ما تجي هنايا، مرحبا بكم. الحالة راهي ما شاء الله، تشرفونا هنايا كاع. المحل انا حالي حتى 9 تاع الليله، زعما même اللي دروك تقولي عندي صوالح هاله عندي منها، normal كملي صوالحك في خاطرك، تبغي مور العصر، مور المغرب، مور العشاء، رانا حالين حتى 9 تاع الليل. مرحبا. شوفوا لي les anneaux ثاني هادو اللي عجبوكم، هادو ينباعوا بالقطعه، تدي 10، زوج، واحده، 5، 10، كيما تساعدك. فيهم les motifs غير الشابين كاين هكا، لكن عندك service céramique blanc بال doré كيما هادو par exemple، كان عندك par exemple service كيما هكا ولا كيما هكا، ولا شغل العفسة تكون blanc بال doré. شوفوا يجوا شابين معاهم هكا، parce que هذا جايب doré فيه ال blanc، جو شابين. كاين هذا ال motif وكاين هذا troisième هو هذيك. هادو شحال يديروا؟ هادو يديروا كاع 18000، 18000 للحبه. وكاين هادو تاع الستة اللي يجوا يتباعوا كاع une boîte تجي فيها 6 pièces، ها اللي شحال دارت؟ 77000 سته. صح البارح normalement وحده سقساتني في les commentaires، قالت لي خصني هذا اللي نحط عليه البراد تاع الشمعه، باش دير هنا الشمعة وتحط فوقه البراد. ها هو راه كاين، راه يدير شحال؟ 58000، 58000، صح 58. كاين مدور، كاين normalement ثاني ال carré، ها راه اللي يجي مربع. كاين هذا ثاني تاع هذه porte-cuillères، شوفوا شحال شابه ثاني في ال doré. شوفوا هذه دارت سبعة، سمحوا لي، دارت 77000. عندنا ال porte-serviettes ثاني، هاي تجي من تحتها بالبومبو فوقها بال doré، ثاني شابه بزاف. هاي هذيك هنايا عندنا ثاني، شوفوا كاين هذا ال motif وكاين هذا ال motif، ها هو هذيك. شوفوا. يعني يجي مدور هذا، صح. هما دي هنا هادو داروا شحال؟ 37 ونص. سومتهم بزاف شابه، من تحت بال doré بال bambou، 37005. ها هي ديك هنايا. كاين هكا ثاني، هاد ثاني تاع les serviettes. ما تبقى لكم نتوما style اللي يعجبكم. كاين كيما هكا وكاين كيما هذه هنا، ديري فيها المغارف، الفراشط، مناش جاية منظمه، ديريها في الكوزينة هكا. ما بروح ما كاتبين لكم كوزينه هنايا. شحال دايرة؟ دايرة 70 ونص. هذا هنا بالنسبة لهاد الصوالح ال doré اللي راكم تشوفوا فيهم. كاين ثاني هذه تاع التمر، راه جاي رمضان ان شاء الله يا رب، هكا باش تحطي فيها التمر. هنا تجي النخله، هنا تلصقي الحبة تاع التمر، راكم شايفين هذه، جات تلصقي الحبة تاع التمر هنا، تحطي التمر هكا، تجي شابه بالبزاف. تحطوها وقت الافطار ولا هكا par exemple مع القهوة هكا، مور القهوة هكا تاع رمضان، مور التراويح هكا، تحطوا تزوقوها، تجي شابه بالبزاف. ها هي ديك هنا دارت 257 500، 257 ونص، صح. نزيدو نكملوا. عندكم ثاني هنا les porte-gâteaux. هنا راه عندنا اليوم صوالح بزاف doré، راه كاين doré راه بقوه. شوفوا، عندنا هاد les porte-gâteaux هادو ثاني هنا، هادو 173. كاين هكا، كاين هادو، شوفوا هادو 114500. هادو شابين، هادي تقدري تحطيها هكا décorer فيها، تحطي فيها les bougies، تحطي فيها بخاره، تحطي فيها sucreries منها هكا، تحطوا كيما هنا في la photo راهم دايرين لكم. انا تبان لي شابه بزاف، تجي شابه البخاره هكا، تحطيها في الصالون تاعك، تخليها، تحطيها، تجي شابه بالبزاف. لا par فوق la coiffeuse تحطي فيها les parfums. المهم راكم عارفين. كاين هكا وراه باقي لنا كيما هكا، هادو 71 ونص، صح، داروا 71 ونص. نزيدو نكملو. شوفوا لي هنا تاني واش جبنا لكم. هذا اللي راهم اليوم يدوا منه. راني ما نجي نصور، شوفوا رانا نعمرو، يعاود يجي يكمل، نعاود نجي نصور لكم، يعاود يخوى، نعاود نزيدو نعمرو، يعاود يخوى، يعاود نزيدو نعمرو، وهي رايحه. هذا راه داير حاله هاد السيمانه. حطينا وين السيمانه؟ حطينا يا ربي عندها 2 jours. شوفوا ولينا نعمرو، حتى نعمر كاع، نجي نصور، نعاود نضرب يا ربي ساعه، نعاود نلقى خوا، نعاود وهي رايحه. بصح شوالا بيناتنا زعما موديل شباب عجبني بزاف. شوفوا نقول لكم العفسة اللي عجبتني فيه، جاي تشبه les services، هاد style رايح لهاد style تاع السيرفيسات. راكم تشوفوا لي هادو البورسولان، هاد style تاع السيرفيسات بورسولان، جايك شغل رايح لهم هذا style و en même temps سومته ناقصه. bien sûr هادو بورسولان كيما هذا par exemple 1 مليون 900 ولا 2 مليون ولا على حسب la qualité وكاع الموديل وكاع، رانا عارفين. دروك على بالي كاين اللي بزاف يقولوا لي انا ما نقدرش نشري service تاع 1 مليون 900 ولا تاع 2 مليون ولا. درك كل وحده والامكانيات تاعها. تسمى شنو نبغوا؟ البدائل بسومه اقل، بسومه رخيصه، اللي هو هذا. وزيد العفسة الشابة كيتباع بالقطعه، تدي كيما تبغي، تدي 10، زوج، 100، 15، كيما تساعدك. وفيه كاع les dimensions. شوفوا لي عندك ال assiettes من الكبيرة للصغيره. كيما هذه par exemple، هذه دارت 13000، 13000 برك. هذه تجي شابه للفلفله، بوراك، صوالح. شوفوا كاين كيما هكا par exemple 15000. منا عندك دوك، bon دوك يزيدوا يحطوا parce que راهم كاملين شي صوالح كيما الغرفيات وكاع راهم رافدينهم، دوك يزيدوا يحطوا منهم normalement. كاين هذيك ال assiette rectangulaire تاعها ثاني عجبتني بزاف، صبروا شنو نوريها لكم. normalement دوك يزيدوا يحطوا، normalement confirmer غير مع ال vendeur يقول لك. ها مادي، c'est vrai، انا ما شفتهمش. ها مادي في الكراطين، واه parce que ها مادي الغرفيات، انا وما شفتهمش. شوفوا ها مادي الغرفيات تاعهم كيما هكا، تقدري تدي ديري service كيما تبغي. كاين الغرفيات، كاين كيقولوا لها، صبروا شو ال assiette rectangulaire تاعها عجبتني، قعدت ندور منها ونوريكم. صبروا صبروا صبروا. شوفوا، قلت لكم راه عليه اليوم، اللي راهي باغي تجي غير خفي قبل ما يكمل. راكم تشوفوا كاع راهم يدو. ارواحي مادام كاين. شوفوا هادو دوك يزيدوا يحطوا normalement دوك يزيدوا يحطوا، والله ما على بالي. شوفوا مع ال vendeur اللي سقسيه يقول لك صح. ولا شوفي الشيء ولا فوتي في راهي l'afficheur de prix، راه سما فوتي هذاك ال code-barres سما يطلع لك ال prix. شوفوا لي ال assiettes، قلت لكم ها هي ديك هنا. شوفوا شحال شابه، شوفوا و même جاية creuse. par exemple نقولوا مثلا في رمضان كنتي دايرة شو تكوني دايرة مثلا poulet farci ولا عفسه هكا، ولا تحطي هكا ب la sauce تجي شابه. تما تبغي ديري حاجة تاع مرقه ولا حاجة تاع la sauce ولا normal ديريها، ولا بغيتي ديري حاجة ناشفة ما باش نحطي فيه les salés كيما البوراك ولا حاجه، ولا تحطي كيما بغيتي. شوفوا ال assiettes تاع الشابة تهبل، عجبتني بزاف بزاف وحسيتها بزاف مليحة رمضان خاطر تكون تحقوا بزاف هاد les assiettes في رمضان. bon كاين هذا ال motif الاول وكاين ال deuxième motif اللي هو ال bleu. عارفه نوريكم. bon déjà هنا راهي محطوطة ما باش لا كاين هنا ولا لا. شوفوا ال bleu اللي عجبتني، هذه ال assiette الكبيرة تاعها عجبتني بزاف. ال bleu عجبتني هذه parce que جاية creuse، عفسه تاع طاجين مثلا، تكوني دايرة طاجين زيتون، طاجين جلبان، طاجين ما باليش انايا ديريها. مهم جاية تقدري ديريها فيها. شوفوا même الحجم تاعها شباب parce que جاية كبيرة تاع حجم عائلي، مثلا هكا تاع ربعه خمسة تاع الناس، لا تبغي ديري عفسه هكا تحطي فيها quantité، مثلا ديريها للسفه، مثلا ديريها كيما بغيتو. شوفوا شحال شابه هذه ال assiette. bon دوك رحت نوري لكم هي راه محطوط هذا ال service. عرفتوا bon غير سحفوني اليوم، على بالي بلي راني مدوختكم شوية parce que غير راني خايفة نصور الناس وكاعكم فاهمين. اليوم غير راني خايفة نصور الناس، تسمى غير سحفوني شويه، غادي ندوخكم معايا. صاي، شوفوا، ها هم هذيك، ها شوفوا، هذا ثاني فيه l'assiette rectangulaire. شوفوا هذه فيها الكبيرة وفيها الصغيره. شوفوا، ها هي هذيك هنا، كاين هكا، كاين هنا في هاد l'assiette فيها كاع les dimensions. هما هذه الغرفيه تاعها، كيما الغرفيه دارت 13,000، الغرفيه دارت 13,000، صح. كيما هاد بازم، هما هادي هنايا راهم دايين. شوفوا، عجبوني، شوفوا راهم دايين service. معليش نوري لهم شديتي؟ معليش نوري لهم، غير نوري لهم كيفاش خيرتي le service تاعك. شوف، ها غير نوري لهم à peu près كيفاش راكي دايه. هذا ما كان. شوف، ها شوفوا شدات هنا la dame، دات هنا ستة تاع les assiettes كيما هكا، دات زوج من هاد ال rectangulaire ودات هذه الكبيره، دات ثلاثه. هذه par exemple شديري فيها؟ هذه الكبيرة هذه par exemple ديريها الطاجين ولا شديري فيها؟ par exemple تاع مرقه وصوالح. هاي صح صحتك. نزيدو كملو، نزيدو كملو. شوفوا هذا هنا بالنسبة للموديل الجديد تاع ال céramique. Bon، كاين قلت لكم هذا ال motif، هذاك ال motif مليها. و les prix كما قلت لكم، كاين تاع 13,000، كاين تاع 15,000، كاين هادو. Normalement شوفي، سقسي ال vendeur، قولي له دوك يقول لك اذا غادي يحطوا دروك ولا مازال. صح، وراه الشير، شوفي تلقيه لابس تاع DGM، تلقاه مكتوبة جابر ماركت في الاخر تاع. صح، دوك يقول لك اذا كاين يحطوا دروك. صح، 13,000، 13,000. واه واه، نزيدو نكملو. Ça va غاية؟ لاباس غاية؟ لاباس غاية، الحمد لله، الحمد لله، ميرسي. سلامة، تهلاي في روحك. سلمك، صحيتي. نقرا شوية les commentaires تاعكم، والله لهيت مع صوالح جدد. قررت تشوفوا، نشوف cocotte-minute. صح، دوك نوريكم les cocottes-minute. صح، حبيبتي، خفت نشقى باطل. كاين طباسه موزايك؟ كاين موزايك déjà، كاين هذا الجديد، هذا اللي كنت نوريكم فيه هنا. كاين اللي كنت من هي هذاك الجديد، كاين منا هادو كيما الغرفيات وكاع موزايك راهم كاينين. كاين منا، صح، هادو les assiettes كاين هكا. Bon، يجوا مخلطين، راكم عارفين les couleurs منا، وانت شوفي كيفاش تماري في بيناتهم service. ولا كاين اللي كنت نوري لكم فيهم دروك؟ صح، كاين اللي كنت نوري لكم فيهم دروك. اي، كاين ثاني هادوك من هي، صبروا شنو نوري لكم. هادو ثاني شابين، هاد ثاني على بالي غادي يعجبوكم الرمضان. قراو شو، دوك شوفوا نوريهم لكم. صبروا صبروا صبروا. كاين هادو ثاني رمضان شابين هادو. شوفوا هادو كيما اللي كنت نوري لكم فيهم دروك. شوفوا هادي ولا motif كاع واحد اخر. هادو يديروا 46,000 للحبه. كاين هكا، كاين هادو ثاني، هادو ثاني رمضان شابين. على بالي بلي يعجبكم هاد ال style تاع رمضان. شوفوا هادو les salés وكاع هكا، تستفي فيهم حبه بوراك منا حاجه، جوج شابين. هادو داروا 45,000. هكا كاين في l'assiette transparente. صبروا شنو نوري لكم، parce que ثاني عندنا les modèles كيما هادو تاع بيست هاوس. هذه دارت 35، 35. كاين كيما هكا، هذه دارت 22,500. شوفوا شحال شابه هذه رمضان، شابه هذه بزاف، شابه رمضان. تقدو هكا مور الفطور تحطي بازون فيها شاميه، حاجة تكوني دايرتها مع بيشانه تحطي فيها، شابه بزاف. La couleur هذيك، la couleur 22,500. كاين هادو اللي نبيعو بالحبه، هادو كيما هادو par exemple 10,000، كاين تاع 7000، كاين تفوتي اروح. واه، bien sûr فوتي، لا معليش، normal. كاين هادو 19,000، كاين هادو 8,500، 8000 ونص. كاين هادو، شوفوا هادو تقدروا ديروهم les sous، تقدروا ديروهم هكا des sous-tasses، كما تقدروا ديريها assiette. هادو يجوا نبيعوا ب la boîte 6 29000، 29,000، صح، 29,000. كاين هادو، شوفوا كاين ثاني هكا هاد ال style، هاد ثاني يجوا تقدر ديريها sous-tasse كما تقدر ديريها assiette. كاين هكا، كاين هاديك. المهم كاين بزاف les modèles هنا في l'assiette transparente. كاين هاد السلل ثاني، هاد على بالي بلي بزاف يعجبوكم تاع لوزي. هادو تاع المغارف، الفراشات، حاجة هكا يكون عند جايين par exemple، يكونوا جايين لك ضياف، يكونوا جايينك تبغي توجدي صوالحك، تحطيهم مغارف فراشات منا، تحطيهم هكا، ما غير تبدي غير تحطي في la table. هادو داروا 38,500، 38,500. كاين سل تاع الخبز ثاني، هادو كاع راهم يديروا normalement 46,500. كاين في ال clair وفي ال foncé، deux couleurs. كاين ovale، carré منا. ها شوف هادو على بالي تحوسوا عليهم ثاني بزاف في رمضان. واه، لا لا، ماشي انا مادام، شوفي لهم لابسين les t-shirts تاع DGM. صح، معليش معليش. كاين هادو ثاني، شوفوا هادو 90,000. هي هادي، شتكش راهم يحوسوا عليك. ها كانت كاينه واحد المرة من هي مش عارفه تحوس، لا قيله راحت راحت. صح حبيبتي، اختي جاوبي من بعد كملي تعيشي باه نزيد نشري ولا لا؟ لا، واش نجاوبك معنا؟ قولي لي، والله ما شفت واش سقسيتيني. عاودي تشوفي سقسيني ونجاوب اختي، ماشي كاع مشكل. السلام عليكم. وعليكم السلام صابرينا، مرحبا. من وين راني نستنى فيه؟ واش هذاك ال service راه كاين، روحي مرحبا. وين جاي المحل؟ شوفي صابرين، انا في كاماستيل، طريق الكازنوس، ولاية وهران، مرحبا بك. السلام عليكم، كلشي شباب، لا غالب راني بعيده، دائما كي تجيبوا جديد ما نكونش في وهران، نتبعكم من ولاية البيض. ما معليش معليش حبيبتي، ان شاء الله خطره الجاية كي تجي لوهران تجي تلقاي كاع صوالح اللي كيبان بالك، تلقاي صوالح ما خير ان شاء الله. كل خطره كاين صوالح جداد، كل خطره راكم عارفين حنا جديد ما يحبش عندنا، مع surtout دروك وا. هذا ما عندكش غرفيه تاعو؟ لا، ماش كاين هذا الغرفيات، كاين غير طباصه تاعه، كاين غير les assiettes. تقعد normal، انا لا، هذه تبقى تماريها عادي normal، تجي شابه، au contraire parce que هنا déjà كيف كيف، c'est juste في هذا فيه dessin، normal تجي. هلا وريني les carafes. صح، دوك نروح جهتهم، ما راهمش منا، دوك تشوفي روح في ال deuxième côté من هنا ونوري لختي les carafes، ماشي مشكل. تعيشي طباسه céramique en couleur مازالهم disponibles؟ ça dépend، ها هم هادي هنا وا تاع السلاطه تاع شفت شفت مع الشيره توريلك هادي اللي هادي الشيره، قول هذاك صح واه صح. Céramique en couleur، ها هادي هنا تاع les couleurs céramique، ها هم هادي اللي جو هكا، وكاين لوكس نوريكم فيهم قبيله، ها راني déjà فايسه عليهم، هادو ولا هادو هنايا، شوفوا هاد هاك، ها هاد، شوف هادو هنا، ومازال ان شاء الله يزيد يدخلنا، راهم داخلين لنا كيما قلت لكم تاع الشمس، داخلين لنا صوالح تاع الشمس، هبال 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 تاع رمضان. يا شوفوا les services à café جديد اللي دخل، باش نبدا بال bleu، انا نبغي ال bleu. شوفوا شحال شباب هذا تاع رمضان، شوفوا doré فيه ال bleu، ها هو هذيك هنايا، وسومته غادي تعجبكم. Bon، شوفوا فيه هذا ال motif وفيه هذا ال motif، هذا تاع الشمس، surtout هذا اللي مشاري صوالح تاع الشمس تكومبليتيه بهذا يجي شباب بالبزاف. شوفوا كاين كيما هكا، كاين كيما هكا. شحال دار؟ دار 375، تسمى اقل من 400 الف، سومته بزاف شابه، اقل من 400 الف وانت جبتي service à café 24 pièces، همي وشباب. تبغي هذا ال doré، تبغي هذا ال doré بال bleu، حسب نتوما واش تبغوا واش يناسبكم. ها هما ديك هنايا، صاي نزيدو نكملوا. الله يبارك، الله يسلمك ام مالك، شكرا، ما شاء الله. الله يسلمك ام اريج، شكرا، ربي يبارك، شكرا، الله يسلمك، بارك الله فيك حبيبتي. شحال يدير؟ واش هو اللي شحال يدير؟ واش هو سيهم؟ Top، الله يسلمك، شكرا. تحية الجزائر، تحية الجزائر. يا صاي شابة هذه، اخلاص الله. واه غادي تحطوا منه، واش هو اللي غادي نحطوا منه؟ قولي لي تشوفي واش هو. غادي تحطوا منهم، واش هما اللي غادي نحطوا منهم؟ هاد اي لوكس نوريكم فيهم قبيله، واه يزيدوا يحطوا حتى اللي يكمل. بصح شو ولا كيما قلت لكم، le problème c'est que رانا à chaque fois نحطوا راه يكمل، parce que شفتوا راهم كاع يرفدوا منه ويدو. اللي راهي باغي تجي تدي ماذا بها باش تلحق عليه، تجي قبل ما يكمل كاع، ça y est، parce que رانا غير نحطو في même pas ساعة يعاود لي تخوى الحاله، نعمروها كاع تعاود تخوى الحاله. تا 35 الف جبتوهم؟ شو هما تا 35 الف منال؟ واش هما؟ كل الشباب هبلتونا، ما عرفتش نشري. الله يسلمكم احمد، صحيتي، بارك الله فيك، شكرا شكرا شكرا. يا راهم بداو يحطوا فيهم الماعين تاع الشمس اللي قلت لكم. صبروا شو نوريكم تاع رمضان، ارواح ارواح نوري لكم. شوفوا واش بدينا نحطوا، هاد les ramequins، شوفوا شحال شابين، شوفوا شحال شابين هادو، ديريهم les sauces par exemple كيما درك كاين تاع القلب، قال لي ثاني راهم يحطوا، مازال راهم يحطوا، غادي مازال خش فيهم بزاف، فيها شغل gamme كبيره، فيها بزاف صوالح، la gamme جاية متنوعه. راني نبدا نوريكم دروك parce que هادو بسم الله بداو يحطوا فيهم، انا غادي نبدا غير شوية نوريكم parce que فيهم بزاف صوالح، les ramequins من الاخر، دوك نحطوهم وتشوفوهم كاع ان شاء الله. ولا كيما par exemple درك هادو النايب ديروا فيهم مكسرات وكاع، شوفوا شحال شابين هادو، داروا 20 sacs. ولا تعرفوا شو تقدوا؟ اللي راهم شارين هادو les assiettes تاع الشمس، سفه par exemple هذه دير فيها الحسل، ديريها الحسل وديريها في الوسط هكا، راكم شايفين. المهم كاين بزاف تاع الافكار اللي تقدروا ديروهم بهم، كاين هكا الصغار وكاين هما ديال الكبار. قارا باش نشوفوا الكبار، الكبار ها هم هادي الكبار، داروا دقيقة شو الكبار والصغار كيف كيف. ده موديل واحد اخر، انا حسبت غير كيف كيف، صح ايه c'est vrai، انا بانوا لي غير كيف كيف. قارا شو ها هما هذيك هنايا. ايه هذا هو c'est vrai، هذا coquillage وهذا ورده، انا بانوا لي غير كيف كيف. شوفوا ها هادو 205 وهادو 205، 20 ونص. هما ديك هنا، تبقى لكم نتوما الشكل اللي يعجبكم، صح الشكل اللي يعجبكم هنا. ها هما هذيك هنايا. نزيدو نكملو. شوفوا لي هذا l'ensemble هذا تاع الصغار، هذا رانا زدنا حطينا منه، هذا تاع لابوبو ستيتش وكاع هادو. هنا يجي 3 pièces كيما هكا، يجي فيه l'assiette، ال chope والغرفيه. ها هادي رانا زدنا حطينا هنايا، راه يدير 71 ونص، 71500، صح، راه يدير 71500. بوقالات تاع les épices en céramique blanc ou noir، le prix؟ دوك نشوف، دوك نروح هكي على هادو السيراميك الجديد اللي حطيناه في ال week-end هذا، دوك نروح له ونعطيكم les prix. صبرتش. ماشي تاع البلاستيك. هادوك تاع خمسة، عباكم انا غير باش نفهمكم حاجه، انا كي تقولوا لي هذيك تاع 35 ولا هذيك تاع 25 ولا هذيك تاع 20 ولا، parce que انت دوك نفهمكم، نتوما الحاجة تكونوا شايفينها، انا ديروا في بالكم بلي كاين magasin كاع complet كيف، انا ما نعرفش. انا كنت تقولي لي نيشان هذيك الحاجه، قال par exemple هذا service à café، هذا تاع محبوبه par exemple، هذا باش نعرف، parce que انا كي تقولي لي هذيك الحاجة تاع 25 ولا 35، انا بروحي جاية من عند ربي ننسى. وكي تقولي لي هذيك الحاجة تاع 25، تعرفوا واش راه كاين حاجة دير 25 ولا حاجة دير 35. تما ماذا بكم غير précisez لي نيشان العفسة واش هي، صح؟ parce que مثلا كيما درك الاخت قالت لي البقالات هذوك اللي جاي noir وال blanc، هذوك من عرفتهم. انا كي تقولي لي هذوك تاع 35، واش هي الحاجة تاع 35؟ مغارف، فراشط، les ramequins، واش هي الحاجة تاع 35؟ précisez لي نيشان، parce que والله كاين بزاف صوالح وانا والله ما نعقل. انا اصلا من عند ربي جاية ناس، غير يقولوا لي نيشان واش هي ونجاوب اخواتاتي، ماشي مشكل. الله يبارك. وشي طب صباح جيت عندكم، بنتي قالت لي ماما دوخوني الماعيش. الله يسلمك، مرحبا بك، شرفتينا، مرحبا، نتظروا تعاودي تزورينا. شوفوا اللي سقساتني الاخت على البوقالات، bon غادي نوريكم كاع حنا هذا تاع السيراميك هذا اللي وريته لكم، بزاف منكم اللي عجبوهم. سقسوا هذه تعرفي شد هادو 3 pièces، ها le prix تاعهم داروا 553، 3 pièces. هادو تعرفوش على عجبتهم هذه تاع البيض، هذه تاع الاتراك وكاع، تعرفوش عداو منهم، عجبتهم بزاف. هذه داير 39 mille للحبه. شوفوا كاين هادو البوقالات كيما كاين جو 3 pièces في رحبه 202 mille. كاين كيما هذا البريق 200، هذا ثاني البريق تعرفوا شداو منه، هذا داير 228 mille. ها هو ديك les chopes هنايا. كاين هذا ال récipient ثاني الرمضان وكاع شباب، شوفوا طيبي هكا تخلطي فيه من صوالح وكاع شباب، هذا داير هنا 351 mille. كاين هاد les plats four من الكبير للصغير، داروا لك كلشي من الكبير للصغير، 3 pièces داروا 553 في ال blanc وفي ال noir، صح؟ bon هي normalement كل حاجة فيها ال blanc وال noir، بصح كاين شي صوالح راهم باقي ال blanc، كاين شي صوالح باقي ال noir، كاين اللي فيهم les زوج، ça dépend، parce que كاين شي صوالح اللي déjà كملوا صاي. كاين منه قاعد باش نزيد نوريكم. ارواحي انا. كاين هنا هادو، شوفوا 232 هنايا، كاين هكا، هذا déjà راه فيه ال blanc فيه ال noir، هذا راه فيه les deux couleurs، 232 fois. والله شوفي شوفي اللي لابس تاع جابر ماركت هو يقول لك صح. شوفي حوسي عليهم غير من دوك تلقي الشيره والشيره راهم منا، صح، كاع من هي، صح. نزيدو نكملو. كاين هنا ثاني، شوفوا لي شحال شابين هادو الكوزينه، هادو داروا 176، هادو تاعنا فيهم les deux couleurs، باقي في ال blanc وباقي في ال noir. ها هما هذيك البوقالات، كاين هادوك الصغار كاع اللي وريتهم لكم، كاين هادو تاني جو 3 pièces، كاين هكا وكاين هكا، سكر، قهوه، ملح، حاجة شابين بزاف و qualité شابه. واللي جاو راهم شافوا ال qualité تاع سيراميك كي دايره، شغل qualité ما دايراش. هادو تاني تاع ابو سيتكم، كيما ال service à table كنت نوريكم فيهم. شغل هادو ابو سيتكم يخدموا غير الحاجة اللي تجي ما دايراش ويخدموا la qualité شابه، ما تلقوش صوالحهم هذيك تاع ما par exemple qualité عيانه، هذاك السيراميك منا تلقوا كلشي حاجة بالطبع وحاجه ما دايراش. bon هادو 3 pièces هادو 410 mille، 410000. كاين هذه كبيره، هذه فرينه وكاع تجي شابه، شوفوا ولا حاجة تاع quantité كبيره، فرينه، سكر، ما بيش انا دوك تيجي تعرفي دارك باش تحقي هكا quantité كبيره. هادو داروا 254. كاين هكا وكاين هكا، هاد ثاني شابين بزاف. même هادو كي نتحطوا في ال potager في الكوزينه، شغل يطبعوا الكوزينة تاعك متسالي. هادو تاع les pâtes وكاع منا تاع الباستا، كاين هذا في الابيض وكاين في ال noir، في ال blanc في ال noir، شابين بزاف في الحق، 247 mille. كاين هادو هنا 228 mille. هما هادي هنايا les plats four هادو الغوش ثاني، هادو على بالي بلي بزاف منكم اللي ما جاو ديك النهار وما لحقوش، شوفوا رانا عاودنا حطيناهم في ال week-end، راهم كاينين. شوفوا شحال شابين هادو هنايا، كيما هذا دار 276، كاين هادوك تاع 255، كاين bon على حسب ال modèle، carré، rectangulaire. bon كاين اللي déjà كملوا parce que راهم يدوا منه بزاف هذا، خاطر على بالي بزاف منهم اللي عجبكم. كاين واحد الاشكال اللي كملوا. هذا انا عجبني هذا مدور بزاف في رمضان، هكا كاش غراتان حاجة ولا جاي كبير شباب، هذا 318 mille دار. ها هو هذيك هنا. هذا بالنسبة لل plats four. نزيدو نكملو. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. Porte-épices bon تاع 13,000، لا ما بقاوش. كاين كيما هكا les modèles في ال porte-épices، شوفوا نوري لكم. كاين كيما هذا par exemple دار 476، هادو 412,000، هادو 307,000 ونص. كاين هكا 438,000، كاين هادو 582 تاع 3 étages. هادو bon في 3 étages، كيما هذا مثلا فيه بوقالات كاع حجم متوسط، هذا فيه الكبار والصغار مثلا، على حسب كل واحد وكيفاش. كيما هذا دا 584,000، 584,000. كاين كيما هكا على حساب الشكل، صح. هادو هنايا نزيدو نكملو كلشي شباب، الله يسلمك تسنيم. شوفوا لي المغارف تاع 16,000، انا حطينا منهم مغارف الفراشة 6 ب 16,000، 16,000. ها هم هذيك هنايا. كاين هادو تاع BCR فراشة، هادو صغار، 12 ب 45,500. كاين هادو تاع قهوة كحلة، هادو الصغار، هادو 4,000، هادو 4000، 4000 6. هذا ما كان 4,000 برك، 4000 6. هم هادي هنايا. كاين، استبروا شنو نوري لكم شرا عندنا هنا. كاين هادو ثاني BCR، هادو تاع 12 ب 51,000. شوفوا هادو تاع BCR 51,000، 51,000. Sinon كاين هكا هادو inox، هادو يجو inox 18 10 normalement، وايجو مطبوعين. هادو 37,000 6. هادي 37، هادو شغل ما يتصدوش، حاجة شابه. كاين هكا في ال doré 61,000، كاين هكا 54,000، هادو 50,000، 50,000 6. ها هادي هنا اللي يبغوا ال doré راهم متوفرين. نزيدو نكملو نروحو من جهة les carafes وكاع، parce que déjà قبيلة الاخت سقساتني على les carafes وكاع. صبروا شنو نوري لها. عندكم دربوكه تاع يناير؟ لا حبيبتي، كاين الغربال وكاع، دربوكه ما عندناش، ما فيش. عام الجاي ان شاء الله. هذا صنع عندنا الغربال، عندنا هادو les serviettes، عندنا ملي هادوك les assiettes وكاع تاع يناير، صح. بوقالات épices en céramique، واكس نوري لكم فيهم قبيلة راهم كاينين. واه مرحبا. عندكم produit oxygène multi-surfaces؟ لا، normalement ما راهش كاين. ديروا livraison؟ لا حبيبتي ما كاش. ايه كاين هادو نسيت، تعرفوا نسيت باش نوريهم لكم هنا ونسيت باش نصورهم لكم، ما نحطهم لكم في la page. شوفوا لي هاد la série هادي تاع الخدامة تاع الكوزينه، شوفوا يجيو من الكبير حتى للصغير، فيهم المقص تاع الكوزينه، فيهم l'éplucheur، فيهم كلشي، و les couleurs تاعهم شابين. شوفوا كاين كيما هكا، كاين كيما هكا، وكاين هكا في ال marron كاع. هادو شحال داروا؟ Bon بال support تاعهم وكاع شحال داروا؟ داروا 254,000، 254. بصح كاين هكا بوقاله تاع 14,500، شوفوا هادو 14,000 ونص. كاين هادو تاع الحسن وكاع، شوفوا هادو 65,000. هما هادي هنايا. كاين تاع 60,000، هادو البوقالات تاع الحسل. كاين هاد الكيسان، شوفوا هادو اللي حطيناهم، هادو تاع 54,000، 54,000. اللي قالت لي على les carafes قبيله، شوفوا كاين كيما هكا، هادي بها بكيسانها ب 195. كاين هكا وكاين في ال doré، كاين هذا الموديل، هادو تاع DGM جابر ماركت. شوفوا كاين كيما هكا، كاين كيما هادي اللي تبغي la carafe وحدها، هادي carafe وحدها اللي دير 109,000، 109,000. هاي هادي هنا. وراه كاين هادي تاع 105,000، 105,000، carafe ستة تاع الكيسان ب 105,000. شوفوا هادي شكون اللي راهم يدوها beaucoup plus؟ الكادويات، الكادويات ثم الكادويات ثم الكادويات. تجي رافدتها تقول لك cadeau، هي ترفدها cadeau، parce que علاش؟ سومتها شابه وتعمر العين، parce que تجي une carafe بيها بسته تاع الكيسان، la boîte تاعها شابه وكاع، ف 105,000، 100,000 شوية صرف، وانت درتي فيها cadeau شباب. كاين ثاني كيما هكا هادي، كاين هادو، كاين هاد ال saladier هنا تاع 42,500، هادي هنا راه كاين الكيسان ثاني منا. شوفوا هادو 63,500، شوفوا شحال شابين هادو، 63,500، 63 ونص 6. ها هم هادي. كاين هادي تاني بها بكيسانها، شوفوا هادي هكا بها بكيسانها شابة تاني هادي. كاين هكا هادي 129,000. كاين هاد كيما في la photo 129. كاين هادو غير وحدهم تاني، les carafes وحدهم شابين تاني رمضان 95,000. كاين هكا هادو تاني وحدهم، شوفوا 97 جو حاجة هكا يجي شباب. كاين هكا وكاين هكا، هذيك 67، هادو 67,000، 67,000 هادو هنايا. كاين منا هادو قرع تاع الزيت وكاع، شوفوا شحال شابين هادو، 120، شابين بالبزاف هادو. رمضان وحده الزيت، زيت خل، زيت خل، زيت زيت زيتون منا هكا تحطيهم يجوا شابين. ولا كاين هذه تاع ديري حاجة منا حاجة منا، هادو 83,000، هادو 83. ها هما هذيك هنايا. شوف سكدو غير هادي parce que راهي قريبه طيح، sûrement بالك شي واحد ولا وحده رفدوها خيمة تطيح ثاني، سكدوها. ايوا هيا نحطوها. ايوا، كاين هكا ثاني، هادي ديري حاجة من حاجة من. كاين هاد les carafes ثاني، هادو 60 60 mille. كاين هاد les verres à mesure، هادو هنا 60 mille، 62. هادو رمضان تاع باش تخرج لك ال recette سوا سوا كيما نقولوا نيشان. هيا هادي هنا يرفد حتى النص ليترا، هادو كيرفد حتى الليترا. شوفوا، يرفد حتى الكبير، هذا الكبير حتى الليترا، 80 الف دار هذا. عندكم هاد les carafes 55، 55. عندكم البوقالات وكاع. شوفوا، كاين اللي ما فيهمش المغارف وكاين اللي يجيبوا مغارفهم، كاين هادو par exemple 26 000، 28 500، 26 000. كاين هادو تاع 42 اللي يجيبوا المغارف، 42 500، على حساب الحجم والموديل، صح. كاين ثاني هاد les carafes هنا، شوفوا، 38 000، هادو 38 الف، شابين ثاني. كاين هاد les sucriers ثاني، شوفوا، هادو حطيناهم غير البارح وقيله ولا لول البارح. هادو داروا 22، 27 000. كاين هكا وكاين هكا. هادو 27 000، 27 الف، صح، 27 هادو هنا. زيد كاين هادو ثاني تاع القهوه. شوفوا شوفوا شحال شابين، يجو double paroi. ها هما هاديك هنايا، هادو يجو double paroi، شابين هكا تاع قهوة كحله. ها هادي هنا يجو ينباعو بالستة، هادو تاع DGM جابر ماركت. زيد كاين les beurriers تاني هنايا، هادو تاع 55 ولا تاع 42 ولا تاع 39 900. ها هادي هنا عندكم كاع les modèles تاع petit déj منا، même رمضان شابين هادو. كيما هادي par exemple شابه رمضان تاع مور هكا تراويح، دير فيهم حاجه، كاش كاطو، حاجة من تكوني دايراتها. شوفوا شحال شابه، 39 900 هادي. كاين تاني هي هذا عجبني، هذا ثاني مازال ما حطيتها لكمش في la page. شوفوا لي هذا ال plat fourche شحال شباب تاع رمضان. شوفوا، عجبني بالبزاف، يجي به بالبلاع تاعه، طيبي فيه هكا، بعدا كي تحطيه زعما تحطيه كيما هكا بالبلاع يجي شباب. شوفوا شحال شباب به بالبلاع تاعه. bon، هذا تحتاني زجاج وهذا يجي بلاستيك، صح. ها هادي هكا تحطيه هكا يجي بزاف شباب رمضان. هذا شحال دار؟ دار 160، 160 الف. عندكم les ramequins ثاني، هادو تاع ال four، هادو تاع 6، يجيو ينباعو بالستة ثاني، يدخلوا في ال four. هادو يديروا 28 500، 28 ونص، واه 28 ونص، صح. كاين كيما هكا les boîtes تاني، شوفوا كيما هادوك 58 000، 58 في واحد، زوج، فيها خمسة، خمسة ب 58 الف هذيك. كاين هادو تاني، شوفوا، هادو 16 000، البلاع تاعهم 16 000 هادو هنايا. زيد واش تاني؟ إيه هنا شوفوا، راهم يحطوا في هاد les coupes à glace. نوريلكم هادو رمضان شابين، dessert، حاجة طبقه، تكون طبقه تحليات على الطبقات، هذوك الصوالح منهم. هادو داروا 80 في 6. كاين هكا، كاين هكا، شوفوا هادو ثاني شابين. كاين هكا، كاين هادو اللي يجوا بيهم ب les assiettes هكا، غادي تحطي هكا ولا تخدمي بهادي وحدها وهادي وحدها. هادو داروا 175، 12 pièces. كاين les carafes هنايا، هنا راه يحط هادو ثاني، هاد les ramequins هادو شحال داروا للحبه؟ الحبه. كاين حبه. دقيقة شوف. هذه complet. لا لا، هذا ماشي تاعهم. لا، confirmer، تشوف معاهم. لا لا لا، هذا ماشي تاعهم هذا. هاك confirmer، تشوف مع العثمانيه. ها عثمان. كاين هنا ثاني هاد les ramequins هنا، شوفوا لي، تبعوا هكا بالربعه، شابين هادو هنايا تاع ال dessert. هما هادي هنا راهم متوفرين. كاين هنا les sets de table تاعي، هما هاديك هنا، هادو 15 500، هادو 39 000، هادو 32. هما هاديك هنا 32 000 الحبه. كاين هكا هادو ثاني 15 500، هادو 16 500، هادو البرونز. كاين هادو 15 500، شوف، هادو 15 500، هادو منا كاع 15 500. هادو هذا les sets de table. كاين les serviettes ثاني هنا، هادو 54 000. كاين les nappes هنا، هادو 74 ونص. كاين هكا هادو تاع 180. كاين هادي، شوفوا شحال شابه هادي، 135. عثمان، عثمان، شي دقيقة بالخوف. وا غادي نقول لك دقيقه. هذا نزيدو نكملو هنايا. هادو هنايا بقالات، شوفوا لي هنا شحال شابين. هادو هنايا تاع البومبو، شوفوا كيما هنا داير فيهم العدس، داير فيهم الملح، داير bon ما يجوش تاع عدس هادو parce que صغار بزاف، ديروا فيهم الملح منا، حاجة قهوة هكا وكاع. شوفوا هادو 63 000. كاين هكا تاع 58 000، صغار ولا كبار. هما هاديك هنايا. هلا بالك نجي ندير une tente حداكم باش نعشى. كاين راني نعزز نجي. مرحبا مرحبا، رواحي حبيبتي. على ديري une tente، رواحي دخلي داخل سكني معانا. ça y est، على عليك une tente برا، رواحي داخل ديري la tente داخل عندنا. راني غير سقسي على cocotte minute الا عندكم وتقولي لي السعر اللي نجي. صح، هذوك الراه ولا غير تسمحوا لي، والله اللي هي نوري لكم في الصوالح. دوك سي نجاوب شوية على les commentaires. قاروش les cocottes راهم منا، les cocottes راهم منا. مع وحدين صاحبي. نصبروش، قارو قارو قارو، نجو منا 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 منا. سمحي لي فوت، معليش، صحيتي. هاي هادي la cocotte minute، كاين هادي تاع اسبانيا ماغيفيزا، ها هي دي هنا، هادي تاع 4 لتر دارت 1 مليون 661 mille، 4 لترات inox 18 دي. صح، ها كيفاش تحليها، ها كيفاش تبلعيها، سهلة ماهله. فيها تاع هادي 6 لتر، واه 6 لتر دارت 1 مليون 727، مليون و728. واه معليش، كاين هكا، كاين هادي، شوفوا لي هنا الحلام تبلح تاعها كي داير هذا هكا، هادي تاع 6 لتر دارت 1 مليون 727 ثاني. وكاين هكا هادي دارت 1 مليون 395، هادي 10 لتر، 10 لترات، فيها 10، فيها 8 وفيها 6. واه مليحة تاع اسبانيا هادي، واه 18 10، واه inox 18 تاع اسبانيا هادي، غادي شراوها علينا زعما شكروها. صحيح. بارك الله فيك، ربي كاين يحفظك. هكا وكاين هادي اللي تبلعها، شفتي شي يساعدك. كاين لا ساب ما عندناش، كان عندنا ميغا ساب وكملت ماما، كملت ميغا ساب. واه وكاين هذه ثاني اللي تبلع هكا هكا. شوفي انت شكون اللي يساعدك في système fermeture، درك كل واحد واش يساعد. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. شو ولا غير كي تديها نتيا كي شغل كي تشريها روحي تمتم ديري فيها الماء وشعلي عليها باش تعرفي سبحان الله ما فيها حتى مشكل. voilà هذه هي، واه bien sûr. شو انت غير تمتم روحي ديها وديري فيها الماء وسيها، شفتيها c'est bon راهي تصفر تخدم روح، c'est bon كملي فيها. فيها la garantie؟ لا انت sans garantie. ولا حنا شنو نديرو؟ شغل كي تشري واحد حاجة ولا انت تمتم نعطوك، انت روحي تمتم ديري فيها الماء وخليها تخدم وشوفي باذن الله ما يكون فيها، parce que jamais الا شكاونا منهم ما قالوا لنا حتى حاجه. صحيتي. صح، ماشي مشكل، صحة حبيبتي صحه. كاين هادو، شوفوا هادو تاع كويك اللي تجي كيما هكا الكبيرة مع تاع 4 لتر بالكسكاس وكاع بصوالحها، كسكاس تبغي هادي ديري هنا ولا هنا. شو اللي نبيعو كاع فيها رحبه، داروا 2,090,000. صح، 2,090,000. سمحوا لي، ها هما هادي هنا. طاجين سلو فيه راس berbère؟ لا حبيبتي ما عندناش، ما كاش، ما فيش ما فيش ما فيش. كيما تشرحنا. من فضلك اختي تاع les épices هذيك ال rose شحال؟ ال rose كي دايرة؟ ال rose تاع les épices rose قريت شو اما rose اما rose اما rose، صبريت شو نشوف لك. صغار، كاين صغار على بالكم. قاري قاري قاري، راني نحوس على هذه ال porte-épices في ال rose، راني جهة ال porte-épices بصح مازال ما شفتش rose منا هنا، ما كاش ال rose. تعرفي شو ديري؟ لا تقدري ماذا ديري les captures d'écran ارسليها لي في la page. صح، سمحي لي سمحي لي، معليش بالخوف عليا، سمحي لي، صحيح سمحوا لي. ها هو هادي هنايا، ايوا كاين ثاني هاد les modèles في ال porte-épices، هادو هنا دارو 448 mille. ها هما هادي هنايا هكا، هاد les assiettes تاع السفه وكاع كيما هادو 124 500، كاين هادو 94 ونص على حساب الحجم كاع، تزلاف 59 mille. شوفوا لي هاد les ramequins، شوفوا لي يحط فيهم، قلت لكم تاع الشمس فيهم بزاف les motifs، شوفوا شحال شابين. هادو داروا 20500، 20,000 ونص، 20500 برك. كاين واه مرحبا بك، صحيتي. كاين هادو ثاني، شوفوا شحال شابين هادو 20500، شابين بالبزاف. كيما هادو تاع ال cœur، اما دروك نقول لكم باللي غادي يطيروا parce que يضلوا يسقسوا فينا على les ramequins تاع ال cœur. شوفوا لي هاد كيقولوا لهم هاد فناجين هادو تاع قهوة كحلة، هادو 63 63 فهم هذيك هنايا. اي كاين الهيها ترمويات دخلونا جدد، نسيت ما وريتهم لكمش، صبروا تشوف. كاين هاد ال assiettes pasta تاني 37500، هادو les ramequins هنا، هادو اللي جو مقسومين حاجة منا حاجة منا 16000، هادو 28500. شوفوا شوفوا هادو اللي راني عليهم، هادو شوفوا شحال يجوجو، كبيرة والصغيرة، كبيرة والصغيرة، شحال داروا 576. شوفوا واه شوفوا شحال شابين، قهوة وقهوة حليب، كاين هكا وكاين هكا. وكاين اللي يجوا بال doré، كاين اللي يجوا كاع argent. شوف هادو جداد، حطيناهم غير البارح normalement. هادو هنا ال cafetière ثاني حطينا، ها هي ديكا. شوفوا، كاين 3 tasses، 6 tasses، 9 tasses تاع les couleurs، فيها في الموف، في الغوش، في ال noir وفي ال vert، quatre couleurs. كيما هادي 3 tasses دارت 166، تاع 6 tasses دارت 214، وتاع 9 tasses 305. كاين حتى كبيرة كاع تاع 12 tasses دارت 312، 312. صح حمادي. sinon كاين ثاني كيما هكا les modèles، كاين بزاف les modèles هنا في ال cafetière. كاين ثاني هادو من راني نشوف في حطهم جدد، صبرت شو صوالح تاع الشمس، parce que قلت لكم ال motif تاع الشمس دخلوا فيه بزاف صوالح، راهم يحطوا درك في الحاجات. وهادو سلعه تاع جابر ماركت، باش نقول لكم هادو سلعه جابر ماركيتيه تاعنا، تجي تلقوها عندنا برك، ما تلقوهاش في جهة واحدة اخرى. دوك نوري لكم، تلقوها عندنا وسومه شابه. شوفوا شوفوا هذا شحال شباب، يا درا هكا les sauces حاجة ولا. هذا 73 الف، ومازال دوك يزيدوا يحطوا، مازال دوك يزيدوا يحطوا ونصور ونوري لكم. صاي، دوك مور ال live نزيد نصور ونحط لكم ونوري لكم واش راه كاين في السلعه، parce que دخل فيها بزاف حاجات، بزاف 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 صوالح ما يكملوش. بدينا نحطوا فيهم سلعه تاع رمضان، دوك ان شاء الله غير نحطوهم نقول لكم. بلاصة تاع السفه الشمس، بلاصة تاع السفه تاع الشمس، تبغي تشوف؟ شوف، لا راهم هما ها هما. شوفي، كاين هكا تاع 75 ونص، كاين هكا تاع 127 5، صح. ها هما دي تاع الشمس. السلام عليكم بنتي هالة، هذا ال commentaire الثاني، عيدكم مبارك، اسك مقس. الله يسلمك خالتي خديجه، صحيتي، كل عام وانت بخير، الصحة والعافية ان شاء الله، دمتم سالمين. خالتكم خديجه. الله يسلمك خالتي خديجه، كل عام ثاني وانت سالمه وراسك مقاس، كل عام وانت بخير. الله يسلمك خالتي خديجه، صحيتي. اختي، بلاوه تاع الكوشة حنبوك، بلاوه تاع الكوشه، صح، هذاك نوريك، صبري تشوفي. تاع التمر كاين، واه كاين نخله تاع التمر قبيلة شوية وريتها لكم. من فضلك ورينا service القهوة بالورد الجديد. صح الساميه، دوك نوريه لكم، راهم حدا les plats تاع ال four، راهم حدا les plats تاع ال four. ما ها لا، بصح لا لا، بصح حاجة c'est هنا الاخر هنا. روحي طلع انا بغيت تورينا وجهك شويه. عرفت شو قالوا لي؟ غادي نطلعكم دروك، غادي نوري لكم السلعه. ولا خلي خلي. اي شوفوا، كنت باغي نطلع نوريكم السلعة جديده، قالوا لي دوك مور الاخر نوجدوهم لك ونوري لكم دوك، parce que راهم الفوق les échantillons، الفوق les échantillons. دوك مور ال live نحطهم لكم. صاي، شوفوا، اللي قالت لي عاودي وري لي ال service تاع القهوة جديد، ها هو هذيك هنا، ها هو هذه. هذا قلت لكم 24 pièces دار 715، وهذا تاع 27 pièces دار 1 مليون 34 mille، مليون و34 الف، واللي يجي به البريق وكاع، واللي كيقولوا له ال service à table دار 1 مليون 800. صاي، هذا هنا الجديد. وش قالت لي حق الاخت الاخرى؟ la nappe، les nappes تاع يناير كملوا، ما راهمش كاينين، كملوا لنا الاخت. جبتوا les bocaux تاع 15 mille؟ لا، مازال كملوا لنا، مازال ما عاودناش جبنا. اللي قالت لي وري لي بلاوات تاع الكوشة، شوفي، صبري تشوف. bon، كاين هذا قلت لكم به بالبلا هكا 160. كاين، قراو شو، قراو لهم شويه، قراو شو راهم واقفين، خاطر يشوفوا فيهمش، ما نديرونجيهمش. دوك تشوفوا روعه. الله يسلمك ام انس، شكرا. قارو شو، قارو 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 قارو. اييه، سمحي لي بنتي، فوز، معليش خليني فيت، صحيتي، ربي يحفظك. شوفوا، كاين هكا تاع deux pièces، زوج، هادو الزوج داروا 165، 156 mille. واه، قول لي واه. خاصني كيما هكا الصندوق تاعها. ايه، بالاخر شفت شو الشير قارة، شو هذيك اللي لابسه الشيره الغوج هذه، قولها تما تعطيك. صاي. خاصني زوج كيما هكا. قلت لكم كاين هادو زوج، هادو تاني هنا 156 mille، يتباعوا كبير والصغير. كاين هكا تاني في المدور ولا في ال carré ولا في ال ovale، صح. كاين هذه اللي تجيبيها بلا planche هكا، هادو 144 mille. وكاين تاع 100 mille، الصغار ولا الكبار ولا المتوسطين، راكم فاهمين. كاين هادو كيقولوا لهم تاع بيركس، يجيو زوج بيهم ببلاعاتهم، زوج زوج، واحد كبير واحد صغير بالبلاع تاع بيركس، هادو داروا 396 5. كاين هادو، خلوني معليش، هادو تاع بوركام، هادو الزوج ب 149 mille، 149 الف. كاين هكا، هاد ثاني تجيبيها بلاحه، هادي 124 mille. ها هما هذيك هنايا، هادو ثاني هنا يدخلوا في ال four هادو. وكاين مازال، دوك نزيدو نحطو، دوك غير نزيدو نحطو ونقول لكم. ça y est، ها هادي. سمحي لي، سمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي. هي روح. صحيتو. ايوه، هكا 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 هكا. كي راكي غاية؟ الحمد لله، انت كي راكي غاية؟ كي راكي بنتي؟ هلا c'est tata فلا. Je suis venue plusieurs fois, je n'étais pas vue. اسقاس امكاس، bisous. الله يسلمك، الله يسلمك tata فلا، كل عام وانت بخير. اسقاس امكاس، عيد سعيد. الله يسلمك سراج، عيد سعيد، كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير. اسقاس امكاس. شوفوا لي puisque انا نقول اسقاس امكاس، راكم تشوفوا لي اللي مازال ما شراوش الغربه، اللي مازال ما شراوش السلن، اللي مازال ما شراوش les serviettes، اللي مازال ما شراوش. هما هذيك هنا تاع يناير، رانا مازلنا حاطين اجواء يناير. يناير راهي شابه هنا. ها هما هذيك هنا، راهم كاع متوفرين. هيا ومرحبا، رانا حالين اليوم حتى 9 تاع الليل. روحوا معانا هنا نحتفلوا مع بعض، نفرحوا مع بعض، نشاركوا الاجواء مع بعض. هذا هو الصح، انا عائلة واحده. ها هو هادي، ما صبرتش دروك نخرجوا برا. والحالة راهي معمره ما شاء الله. مرحبا بكاع اللي جاونا، شرفتونا كاع اليوم. شوفوا الحالة ما شاء الله اليوم. مرحبا مرحبا، واللي مازال ما جاتش ارواحي، جيبي الولاد، جيبي الراجل، قول له هيا. اليوم هذاك هو اليوم، ما كان اليوم ما يخدموا ما يقروا. هيا هذيك هي، نروحوا نضربوا دوره في جابر ماركت. هذه هي ما يدينا مع الحالة شباب علامه. الشمس راهي منا، ماشي هذاك البرد اللي كان السيمانة اللي فاتت اللي قبلها وكاع منا. ال service دخلت على اللبن، لا هذاك كمل لنا النخلات على اللبن، والله لا كمل لنا. كاين service على اللبن، فكرتيني. قاعد شوف، لا راه باقي قبل ياك كمل اللي كان هنا service على اللبن كمل. وراه ايه، حسبته كمل. ها وادي زاوج، حطوا موديل واحد اخر. شوفوا فكرتيني، الله لا يفكرك في الشهادة اللي قالت لي service تاع اللبن. شوفوا حطينا موديل جديد تاع service تاع اللبن. انا والله ما شفته هذا وين كي قلتي لي، شوفي تفكرته. شوفوا كاين هاكا يجيبيه بكيسانه دار 255، 255، وكاين هاكا هذا يجيب ال doré وكاع. هوادي هوادي هاكا، وكاين même اللي بغات غير طاس وحده. هوادي تفكرتها، راه لهيها اللي ما بغاتش بيه بكيسانها، بغات غير الاخر وحده، par exemple ديرها المرقه تاع الطعام ولا ديرة. صبرت شوف قاري قاري قاري، لا بقى ان شاء الله برك يكون باقي. وكذا فوا الحاجة نجي نوريها. اي راه باقي بزيف، استكمل. ها هوادي اللي بغاتها غير وحده، هوادي 50 55 mille. حطينا هاد les barils جدد، شوفوا شحال شابين، 32. وكاين كيما هكا، شوفوا اللي في الطاس، كاين اللي يجي صغير، هادو 41 mille 5. شوفوا شحال شباب، حبيته، عجبوني بزاف. يا المواعين كي نديرو، غتشوفي حاجة تعجبك، غتشوفي حاجة تعجبك تقولي نديها، كلشي شباب. كاين هادو ثاني، شوفوا هادو 32 mille 5، 32 ونص هادو. كلشي يعجب والله لا كلشي يعجب. اختي égouttoir deux étages كاين؟ لا كاين وحدهم هادو منا وروح، هادوك ثاني وحدهم، هادوك زوج، هادوك زوج. لا كبيرة والصغيره، هاري كبيرة والصغيره، هادو وحدهم، هادو اللي هنا هادو وحدهم، واللي منا كاع بزوج، اللي منا كاع زوج. واه قريت شو هذا، قاري الموديل هذاك. لا هذوك بقى يجوا كيف كيف، هذوك يجوا زوج كيف كيف، والاخر فيه الكبير والصغير. واه هادو اللي منا كاع بالزوج، هادو اللي منا كاع زوج. صاي، واه هادوك زوج، واه زوج 576، واه زوج. واه ما شاء الله كلشي شباب، يعطيكم الصحة، غيرتوني. الله يسلمك حبيبتي، مرحبا، تشرفينا، مرحبا بك، مرحبا. مرحبا مرحبا. قارو قارو قارو، نسينا نلقى طريق تخرج. انا نسينا تلاقى طريق تخرج باش نخرج برا ونكملوا ال live تاعنا ونوريكم l'adresse الناس اللي ما تعرفناش. ايوا هيا انا رجينا هنا للخرجه. ايوا، هنا رانا جينا الخرجه. نقول لكم مرحبا بكم، مازال حالي حتى 9 تاع الليل. مرحبا بكم، اليوم يناير، ننتظروكم عندنا، تشرفونا. مرحبا مرحبا مرحبا. واش نقول لكم، اسكاس مكاس، كل عام وانتم بخير. مرحبا، روحوا هنا نحتفلوا مع بعض، تشرفونا هنا في محلكم. L'adresse تاعنا كيما راكم تشوفونا في كناص، طريق الكازنوس، ولاية وهران. مرحبا، ها الكازنوس en face لينا، ها جامع سعد بن ابي وقاص en face لينا ثاني هنايا. زعما adresse سهلة مهله، ها هي ديك هنايا. وعلي غير نقول لكم وين الماكل، هاني نعطيكم في l'adresse، انا نعطيكم لوجين. ها قلت لكم، شوفوا، ها انا في كان في وهران، في كاناستيل، طريق الكازنوس. ها راها السبيطار تاع كاناستيل، ها راه الفوقات، دوروا مع الدخلة تاع السبيطار تكملوا نيشان، ها راها سونالغاز، ها راها الكازنوس، ها راها en face لينا جامع سعد بن ابي الوقاص، وها هو ديك ال magasin تاعنا جابر ماركت. ها سهل مهل، سهلة مهله، كاع ما تلفلكمش. هيا شوفوا الحالة راهي مخلطه لداخل. لا يرواحوا، مرحبا، رواحوا اللي مازال ما جاتش، رواحي ارواحي انتي والعائله. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا في جابر ماركيز. هيا ماني نقول لكم سلامه، تهلاو في رواحكم، صحة نايركم، كل عام وانتم بخير، وانتظرونا، مازال كاين بزاف جديد ان شاء الله. سي صاير رانا في ايامات تاع شعبان، راكم عارفين جديد ما غاديش يحبس. جا فيها سلعه هبال تاع جابر ماركت، غادي نوريها لكم، سلعه هبال هبال هبال. وجدوا لي رواحكم. هيا سلامه وتهلاو، وانتظرونا ال live الجاي ان شاء الله.